أنا مو وثقت بيك، ليش هيج تستغلني؟ أنا مو انطيتك أعز ما عندي. أنت مقتنع باللي تسويه؟ تفضل يمه. أنا بالطفل اللي ابنك موته. الكذبة بدأت تكبر. يا طفل. يلا حبيبي، خذ سيارتك وروح. أنت شو عندك ويا طريقتي؟ إذا ما دفعكم الثمن غالي ما أطلع خالد. لا خالد ما يطلقنا، طلقك ويتزوج عليك. وين الطفل؟ ربي يحرمك من كل شي حرمتني منه. إذا عشتي فأنت ميتة بنظري، وإذا متي فما راح أسامحك طول عمري. زين هاي الفترة كلها أنت وين كنتي؟ من رجعتي ورجعت المصايب تنطر فوق روسنا. خالد خابر الشرطة عليه، خليه يرجعوها للسجن. راح يجي يوم واعرف كل شيء صاير، واذا عرفت راح اندقكم. أنت ليش ما تستوعبين إنه بنتك ماتت؟ لا، بنتنا ما ماتت. زهرة عمري على MBC العراق، رمضان يجمعنا.